السلام عليكم، شخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير يا رب. كنظن كتسمعوا معايا الصوت ديال الامطار الجميله، امطار الخير علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. ما شاء الله ما شاء الله. المهم بغيت نتقاسم معكم هاد la vidéo هادي، بغيت نوريكم les jaquettes en jean اللي عندنا، الديزاينات اللي كنديروا فيهم اكثرية les designs امازيغيين كيف ما كتعرفوا علينا. هذا هو ال concept ديال Amazigh Threads اللي معناها الخيوط الامازيغيه. كيف ما شفتوا في الاول كنا درنا فيهم في الظهر ديالهم، خدمنا عليهم في الظهر ديالهم. هنا درنا فيهم هاد le tissu كذلك fleuri امازيغي شفشاوني شمالي كيف ما كتشوفوا. عندنا aussi هاد la jaquette هادي ديال فلسطين، والتحيه فلسطين، وفلسطين ان شاء الله حره باذن الله يا ربي، والله يرحم شهدائنا الفلسطينيين واللي استشهد الله يصبر والديه يا ربي وعائلته. كذلك هنايا عندنا هاد le modèle هذا، هذه جاكيت طويلة داخل فيها حتى هي هاد اللمسة هذه الامازيغية كيف ما قلت لكم. كنحاول ما امكن ندخلو une touche soit amazigh اللي هي 99% او لا مغربيه، المهم مغربيه، touche مغربية امازيغيه. كيف ما كتشوفوا هنايا فيها هذه لمسه مغربية اللي هي بالعقيدات، وهنا bien sûr logo ديالنا Amazigh Threads. هنا كذلك دخلنا فيها هاد la touche في le col اللي هو يجا un rappel ديال le dos كيف ما غتشوفوا معنا هنا. كيف ما شفتوا العقيدات سواء روميين او لا بلديين، المهم لمسه مغربيه. وهنا غتشوفوا لي هاد اللوحة اللي درنا في الظهر، جات زوينة رائعه، انا حمقاتني، ودرنا ليها le rappel ديالها في ال col ديال la jaquette اللي جا اكثر من رائع. لذلك درنا العقيدات من الامام باش كي هما un rappel. وهنايا هاد la jaquette هادي حتى هي، شوفوا ليا الجمال. هادو اللي كانوا داروا واحد tendance وكانوا زعما تبارك الله ما شاء الله تباعوا منهم بزاف، كان عليهم طلبات بزاف. هنايا لان كان الاسم ديالنا في الاول Berber Threads، خيوط بربريه، فدرناها امازيغيه احسن، خيوط امازيغيه. هنا كذلك درنا الرسم او الطباعه، هادو بجوج الرسم والطباعه، ولكن مغربي حتى الموت. درنا كذلك دير النيه، درنا سيرسير، درنا الطاجين، براد اتاي. وهنايا it's Moroccan thing you will not understand. هنايا كذلك الصباغه، درنا الزليجه المغربية 100%، درنا الخميسه هنا بانواع مختلفة من الصباغه، les pailletés، اللي عاديه. وراه الصباغه ما كتمشيش مع التصبين، mais كل حاجة انا كنعاود نقولها وناكد عليها، كل حاجة كتصاوب بالايد فلازم نحافظوا عليها. يعني ما غاديش تاخذوا هاد la jaquette وخشيوها في la machine à laver في الماء سخون وتخسر ليكم، non، غديوها المصبانه اولا تغسلوها. اصلا les jaquettes en jean اولا جين عامة ما كيتصبنش بزاف، donc هذه غتغسل غير الا كانت شي بلاصة مطبعة هكايا بشويه. ولكن هذه راه الصباغه ديال الثوب. هذه كانت واحد la commande ديال واحد ال cliente اللي عزيزه على قلبي بزاف في فرنسا، كنوجه لها التحية من هنا. هذه حتى هي مشات l'Europe، خداتها واحد السيدة هذه في l'Europe. زوينة بزاف. كنفرح ملي كياخذوا كليناتي، اكثرية انا كليناتي على برا. الله يعاونهم وشكرا لهم بزاف من القلب اللي كيشجعوني وكيلبسوا التراث ديالنا المغربي الامازيغي وكيلبسوه على برا. هذه كذلك حتى هي مشات l'Europe، خداتها واحد ال cliente نيت اللي خدات هذه اللي قبل منها، بصحتها وراحتها يا ربي. اصلا هادو كيتلبسوا oversize، حتى هي خداتها oversize، جاتها زوينه. كتعرفوا l'Europe فيها البرد، وباش كتلبسي واحد الحاجة اللي كتعبري عليها على بلادك وعلى تقاليدك وعلى اصلك، راه كتكون شي حاجة رائعه، خصوصا شي حاجة اللي لابساها غير بوحدك و très unique، ما لابسش في حالها شي واحد اخر من غيرك، وكتكون مصيبة غير لك نتيا، فراه كتكون شي حاجة شي عزيزه على القلب بزاف، شي قطعه عزيزه على القلب. هنا بالعاني هذا هو le style ديالها، كيجي le jean ديالها من الظهر هكذايا، كيجي مشنتف هكذايا، وكاين اللي ما كيبغي عادي كنديروه عادي. هنا كذلك هذه مرسومه بالايد ديال فلسطين، لك من قلوبنا سلام يا ارض القدس الطيبه. هذه مرسومه بالايد كذلك. هاد الشيء، هاد les effets هادو حتى هما راه مصيبين، حنا اللي دايرين هاد les effets هادو. وهنا كذلك الصباغه اليدويه، وهذه راه صباغه ديال الثوب، راه قلت لكم ما كتمشيش. هنا مكتوبة عشق، وهنا مكتوب الحب والشعر على الحب، الحب الزوجه، حب الاخت، حب الوالدين، حب الام، حب الابناء، حب الزوج، حب الاباء. الله يخلي لكم ما عزيز عليكم يا ربي. هنا عندنا قطعه اخرى ديال الجين، هذه طويلة حتى هي بالرسم، حتى هي بالرسم على الايد، الرسم بالايد وبال pochoir، يعني التقنيات بجوج. هذه فيها مارلين مونرو لان بزاف كيبغيوها، يطلبوها ليا. وهنا فيها هنايا في الجوانب فيها 3D، الرسم بالصباغه en 3D. وهنايا فيها هذه بحال الكتبة كتجي حتى هي زوينه. هنا عندنا كذلك هاد la jaquette، هذه كتكون قصيرة وشوية سواغي، البنيتات اللي كيبغيو يخرجوا هكا معروضات، كيبغيو يلبسوا sport en même temps soirée، فكيجيو زوينين. هاد la jaquette هادي فيها هاد le tissu هذا pailleté من في الكميمات وكذلك في الظهر كيف ما غادي تشوفوا هنايا، ودرنا ليها les strass ولا les perles من العنيق ديالها. هانتوما شوفوا، وكل شيء راس، كل شيء bien fini، كل شيء مصايب مزيان. وكاينين عاوتاني اللي دايرين لهم les doublures من الامام ديالهم، يعني من الداخل ديالهم. هنا كذلك هاد الجاكيت هذه فيها الرسم بالصباغه ال pailleté وفيها السفيفه، دخلنا فيها اللمسة المغربيه، السفيفه كيف ما كتشوفوا. هذه كتجي طويله، هذه القياس small medium، كتجي طويلة زوينه. وهاد la jaquette هذه خداتها واحد البنوته عزيزه على قلبي، رانيا من تطوان، كنوجه لها تحية كبيره. كذلك كاين هاد la jaquette هذه اولا jaquette sans manches اولا gilet، هذا قياس صغير، هذا قياس extra small و small. هنا فيها مارلين مونرو من الظهر. هنايا فيها هاد الصديفات هادو اللي درنا هنايا، صديفات ديال الخشب très uniques، زوينين بزاف. هنا راه كتشوفوا اللوغو ديالنا الاولاني، Berber Threads او لا Amazigh Threads، راه بجوج بحال بحال. وهنايا درناهم ليها هنا، ودرنا le col كذلك، دخلنا فيه هذوك الحجيرات، دخلنا فيه صديفات. كذلك عندنا هاد la jaquette هادي noire اللي دخلنا فيها كذلك la touche مغربيه، امازيغيه مغربيه، امازيغيه بهاد الثوب هذا والمغربيه بالعقيدات، العقيدات المغربية ديالنا، عقيدات صغار خفاف ظريفين ديال الروميين. جات زوينة هاد الموطارد مع هاد le noir، جا غزال بزاف. وهنايا في le vert كذلك، هنايا دخلنا فيهم هاد العقيدات هادو، درنا ال contraste ديال الالوان. هنا درنا العقيدات في الخضيضر ملكي، وفي الجهة الاخرى درنا ديال الموطارد. هاد القياس هذا M large، medium large، وقياسات الاخرين اللي مهتمة بشي جاكيت تواصل معنا في الرقم اللي غنخلي لكم هنا ونعطيوها القياسات ونعطيوها الاثمنه، راه السيدة تجاوبكم على كل شيء. وغنخلي لكم حتى le site web ودخلوا commandيو منه. وهنايا ختامها مسك كذلك مع اللمسة الامازيغية او الشلحاويه في الجاكيت ديالنا. شوفوا البنات، انا راه كندير لكم الجاكيت زوينين، كيكونوا des marques، مثلا هاد la marque هادي معروفه، ما بغيتش نقول السميه، المهم راه باينه. كاع les jaquettes ديالنا des marques، sinon لا كانت شي وحده كنفصلوها حنا ونخيطوها حنايا، باش لا كانت هكذايا customized ولا يعني personnalisée. Mais راه كنديرو des jaquettes de marque كيكونوا كناخذوهم هكذايا. فاللي خدات شي حاجة بالصحة والراحه، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.